السلام عليكم. جيسبر كو راكم بيان. اليوم راح نخدمو على ليكزارسيس في لي زوبيراتور لينيير. على لي زوبيراتور لينيير واش عندنا parmi les opérateurs suivants indiquer ceux qui sont linéaires. عندنا l'opérateur A égale à A, عندنا l'opérateur B égale à X, عندنا l'opérateur C égale à conjugué تاع اي حاجة كانت هنا. عندنا l'opérateur D اللي هو المقلوب, عندنا l'opérateur E اللي هو دلتا على دلتا اكس لا ديريفي, عندنا l'opérateur F اللي هو الراسين, عندنا l'opérateur G اللي هو لا سوم تاع الاكس بلس ديريفي تاع دلتا على دلتا اكس, وعندنا l'opérateur H اللي هو الانتجرال. بون نبداو بالبريمي اوبيراتور اللي هو A égale à A. بون واش علينا دوكا؟ الحاجة الأولى اللي راح نديروها راح نكتبو لا كونديسيون تاعنا. عندنا باش A يكون لينيير واش يلزم يكون A l'opérateur A فوا بين قوسين سيغما A فوا اف اكس بلس سيغما 2 جي اكس تساوي سيغما A l'opérateur A f x plus sigma 2 l'opérateur A g x. داكور كتبنا الكونديسيون تاعنا. دونك احنا واش عندنا هذه هي الكونديسيون. نروحو نعوضو l'opérateur A باش يساوي ونشوفو اسك راح نلقاوها ايكال من الاخر ولا نو. بون واش عندنا نشوفو اسك كي نبداو بين هذه راح نخرجو من هذه. نعاودو نكتبو هذه الاكسبريسيون. عندنا A يقال سيغما 1 فا اف اكس بلس سيغما 2 جي اكس. نعوضو الأ واش يساوي. عندنا A سيغما A اف اكس بلس سيغما 2 جي اكس. على بالنا بلي هذه الاكسبريسيون الاج ولا هذه الاكسبريسيون نقدرو نديفلوبيوها, نقدرو كيما يقولوا نشرحوها اكثر. نضربو هذا هنا وهذا هنا. واش يعطينا A فوا سيغما A فوا اف اكس بلس A فوا سيغما 2 فوا جي اكس. بون نضرب حاجة نقدرو نبدلو فيها. دونك واش نديرو, نخلو هذه من جهة تولينا هكذا. واش رانا نشوفو بلي هذه نفسها هذه. واش عندنا l'opérateur A est linéaire. نروحو للدو. واش عندنا الدو؟ عندنا B égale à X. l'opérateur B égale à X. نروحو نكتبو لا فورم جينيرال الكونديسيون تاعنا. عندنا باش بي يكون لينيير يلزم l'opérateur B فوا بين قوسين سيغما A اف اكس بلس سيغما 2 جي اكس إيكال سيغما A l'opérateur B فوا اف اكس بلس سيغما 2 l'opérateur B جي اكس. نبداو من هذه الاكسبريسيون نشوفو اسك نقدرو نخرجو هذه الاكسبريسيون. عندنا بار اكزومبل عندنا l'opérateur B فوا سيغما A فوا اف اكس بلس سيغما 2 فوا جي اكس
نعوضو بي واش يساوي. عندنا بي تساوي اكس بيان سور فوا سيغما اف اكس بلس سيغما دو جي اكس تساوي كما قاعد ربنا بلي هذه الاكسبريسيون نقدرو نديفلوبيوها ثاني، نقدرو نشرحوها أكثر، نضربو هذا هنا وهذا هنا. دونك راح تعطينا اكس فوا سيغما اف اكس بلس اكس سيغما دو جي اكس. دونك بنا بلي الضرب حاجة تبديلية، دونك هذه نقدرو ندنو هذه هنايا وهذه نرجعوها هنا. واش كيفاش تولي لنا سيغما اكس فوا اف اكس بلس سيغما دو اكس جي اكس. دونك نشوفو اسك لو كان نشوفو نلقاو بلي هذه هي نفسها هذه. دونك عندنا اف ان فوا بي فوا اف اكس بلس y دو بي فوا جي اكس. دونك واش لقينا بلي لوبيراتور هذا بي اي لينيير. دونك نروحو واش عندنا ثاني. عندنا سي هو الكونجيغي. دونك نكتبو هنا ضربة. عندنا سي لوبيراتور سي إيكال الكونجيغي سي إيطوال. نكملو واش عندنا، نروحو نكتبو الحاجة الأولى، نكتبو الكونديسيون تاعنا. عندنا سي باش يكون إرميدي يلزم سي بين قوسين فوا سيغما اف اكس بلس سيغما دو جي اكس يكون يساوي سيغما دو سي اف اكس بلس سيغما je m'excuse سيغما دو سي جي اكس. دونك نبداو من هذه الاكسبريسيون نشوفو اسك توصلنا للاكسبريسيون الاخرى. واش عندنا سي هذه لا كونديسيون يسمى منها اللي بدينا باش ما تخلطلكمش، جوست باش ما تخلطلكمش. سيغما دو جي اكس سوا عندنا دوكا نعوضو السي واش يساوي. واش عندنا السي لاكسيون تاعو على هذيك ليكسبريسيون واش يساوي إيطوال. دونك هذه العلاقة، هذه ليكسبريسيون نقدرو نزيدو نبسطوها أكثر، وين نديرو هذه كومبلي إيطوال وهذه كومبلي وهذه البارتي كومبلي إيطوال. دونك واش يولي عندنا سيغما اف اكس كومبلي إيطوال بلس سيغما دو جي اكس كومبلي إيطوال. كاين واحد الحاجة اللي يلزم نفهموها. عندنا كما قلت لكم في الفيديو اللي فات كيكون عندنا كيما يكونش عندنا باغ اكزومبل ان كونستون باغ اكزومبل 5 هو نفسه 5. بوركوا باسكو ما كاش بارتي ايماجينا لو كان عندنا اي 5 راح يساوي لنا ناقص 5. وفي هذه كونستون يسمى مراناش نشوفو كاش سي جوست ان كونستون يسمى الكونجيغي تاعو راح يساوي كيما يكونش كونجيغي. دونك نكملو واش يولي لنا سيغما. هذا قلنا الكونجيغي تاعو
هو نفسه كي ما يكونش كونجيغي، دونك حاجة ما راح تبدل فيه، يبقى غير هذا لي كونجيغي. دونك واش يولي لنا إيطوال بليس سيغما دو جي إكس إيطوال. كان نشوفو مليح نلقاو بلي هذه الإكسبريسيون هي نفسها هذه. دونك واش لقينا بلي الأوبيراتور سي اي لينيير. نكملو دوكا نروحو للإكزارسيس. واش بقالنا عندنا الأوبيراتور دي هو المقلوب. بون نروحو نكتبو كاد هنا، عندنا دي هو واحد صفر. نكتبو الكونديسيون تاعنا، عندنا باش يكون دي لينيار يلزم يكون لاكسيون تاعو سور هذه الإكسبريسيون، لازم تكون لاكسيون تاعو سور هذه الإكسبريسيون تساوي هذه الإكسبريسيون. دونك دوكا حنا واش نديرو، نروحو نبداو الإكسبريسيون اللي راح نبداو بها. راح نبداو من هذه، عندنا دي فو سيغما ان فو اف اكس بليس سيغما دو فو جي اكس. داكور، نشوفو نديرو لابليكاسيون تاع لاكسيون تاع هذا الأوبيراتور على هذه. واش راح تعطينا؟ يعطينا هكذا. لا إيغال با، راح تكون إيغال با هذه الإكسبريسيون بارسكو القسمة حاجة ما نقدروش نفصلوها. دونك واش لقينا؟ دونك مادام هذه يسمى هذه الإكسبريسيون راح تساوي سيغما أ دي فو اف اكس بلس سيغما دو دي جي اكس. دونك واش نكتبو حنايا؟ نكتبو الار l'opérateur D n'est pas linéaire. نكملو ليكزارسيس في باجة واحدة أخرى. واش عندنا؟ واش بقالنا عندنا نفس 5 إيكالات دي على دلتا إكس دو أو إيكال دي على دلتا إكس. بون هادي درناها في ليكزومبل اللي فات، في الفيديو اللي فات درنا اكزومبل على هذا الأوبيراتور لقينا بلي لينيير، دونك ما كان نعاودوه. واش مازالنا 6. عندنا اف اوبيراتور اف يقعد الراسين
دونك واش علينا نديرو؟ نروحو نكتبو الحاجة الأولى اللي نديروها، نروحو نكتبو لا كونديسيون. واش عندنا لوبيراتور اف باش يكون لينيير لازم يساتيسفي هذه الكونديسيون. بليس جي اكس. بون واش عندنا؟ نروحو نبداو من هذه نشوفو اسك راح نوصلو لهذيك هذه الاكسبريسيون سيغما دو جي اكس. نعوضو لوبيراتور اف بالاكسيون تاعو واش يخرج لنا كومسا. بلي هذه الاكسبريسيون ما نقدروش نزيدو نبسطوها اكثر، ما نقدروش نزيدو نشروها اكثر، امبوسيبل باسكو هذه الاكسبريسيون ما تساويش هذه الاكسبريسيون. دونك ما راحش تساوي لنا هذه الاكسبريسيون. دونك باش نكتبو لوبيراتور واش عندنا لوبيراتور اف n'est pas linéaire. داكور. دوكا واش نزيدو نروحو واش مازالنا سات. عندنا جي هي الرسم تاع هادو دو اكس بليس. عندنا سات. عندنا لوبيراتور جي ايكال اكس بليس دلتا اكس. بون دوكا واش عندنا؟ نروحو نكتبو لا كونديسيون تاعنا. الحاجة الأولى اللي نديروها باش يكون جي لينيير لازم يساتيسفي لنا هذه لا كونديسيون. دونك نبداو من هذه الاكسبريسيون بعد نشوفو اسك راح تقدر توصلنا لهذه الاكسبريسيون. دونك نعوضو لوبيراتور جي واش يساوي. واش عندنا اكس بليس دلتا على دلتا اكس فوق ايكغيك اف اكس plus y de gx égal. bon واش رانا نشوفو بلي راح نقدرو نسمع هذه الاكسبريسيون نقدرو نديفلوبيوها اكثر. واش عندنا اكس بليس دلتا اكس فوق ايكغيك for fx plus x plus delta x for y de gx. بون راح يخرج لنا بيان سور هذه تقدر تجي هنا وهذه تقدر تجي هنا. دونك راح يولي لنا x plus delta x for fx plus sigma de x plus delta x fois gx.
دونك تساتيسفينا بيان سور. سمحولي هنايا ما كفاتنيش البلاصة، مي اون جينيرال راح تساتيسفينا هذه الكونديسيون. دونك واش غيولي عندنا؟ يساوي لنا هذه فوا جي فوا اف اكس بليس سيغما دو جي فوا جي اكس. اي اون جينيرال لا سوم تاع دوز اوبيراتور لينيير راح يكون ان اوبيراتور لينيير. دونك واش عندنا الاوبيراتور تو جي اي لينيير. واش مازالنا الاوبيراتور اش، عندنا ويت اش ايكال الانتجرال تاع اي حاجة. راح نكتبو لا كونديسيون. عندنا اش باش يكون لينيير لازم يساتيسفينا هذه لا كونديسيون. واش راح يولي لنا؟ لازم يساتيسفينا هذه الاكسبريسيون. لازم تولي لنا راني نغلط بزاف. عندنا فوا سيغما دو فوا اش فوا جي اكس. دونك نبداو من هذه الاكسبريسيون نشوفو نقدر نوصلو هذه الاكسبريسيون. واش عندنا اش سيغما اف اكس بلس سيغما دو جي اكس. نعوضو الاش بالاكسبريسيون تاعو واش عندنا الانتجرال تاع سيغما اف اكس بلس سيغما دو جي اكس. دونك واش راح يخرج لنا؟ كيما على بالنا بلي هذه الاكسبريسيون نقدرو نديفلوبيوها نضربو هذه هنا. دونك نديرو انتجرال تاع هذه وحدها. واش راح يخرج لنا؟ خرج لنا الانتجرال تاع سيغما ا فوا اف اكس بلس الانتجرال تاع سيغما دو جي اكس. دونك هذا سي ان كونستون، هذا سي ان كونستون يسمى يقدر يخرج من الانتجرال. واش راح يعطي؟ واش راح يبقى لنا؟ سيغما ا فوا اف اكس فوا الانتجرال تاع اف اكس بلس سيغما دو فوا الانتجرال تاع جي اكس. دونك واش لقينا بلي هذه تساتيسفي نفسها هذيك. دونك سيغما ا فوا اش بلس فوا اف اكس بلس سيغما دو فوا اش فوا جي اكس. دونك واش لقينا بلي الاوبيراتور اش اي لينيير. تكونوا فهمتوا. الفيديو الجاي راح نديرو دي زيكزارسيس على لي زوبيراتور ارميتيك. وان شاء الله اذا فهمتوا شي حاجه في هذا الفيديو بعثوا لي جيميل ولا كونتاكتيوني في الفيسبوك ولا في الانستا. راكم تلقاو كلش في لا ديسكريبسيون. وان شاء الله اذا قدرنا ربنا نريبوندي على كامل الاسئله تاعكم. بون كوراج.